سواء كنت من ليبيا ولا من دولة واحدة أخرى في شمال أفريقيا ولا حتى من الشرق الأوسط، لازم تتعرف كويس على الأمازيغ. يعني وجودهم التاريخي وإنهم جزء جوهري ومهم جدا من المجتمع الليبي، هذا يكفي إنك لازم تتعرف عليهم وعلى عاداتهم وتقاليدهم. في ليبيا أكثر مناطق ذو أغلبية أمازيغية هن زوارة على الساحل وجبل نفوسة بالمدن والقرى اللي فيها. نحن حاليا في منطقة القلعة اللي هي في الجبل الجي، وهذه القلعة القديمة، ورانا هكي تدخت وهكي تدرة. شوف البيوت القديمة هنا، تحسها مدينة طالعة من التاريخ. في العمارة هنا تلقى الدمج بين الحجارة وبين الأخشاب، استعملوا فين تلقاها في السقف. الجامعة طبعا سبحان الله البناء متاعها مميز بك، بس شوف انت كيف المداخل متاعتها كيف قصيرة، يعني لازم تطبس. طبعا المباني هذه زي ما انتم عارفين هي طريقة الدواميس، في الشتاء دافية وفي الصيف مسقعة. يعني أنا أمورك طيبة أنت. من زمان أهل المنطقة هجروها وطلعوا منها، يعني اتجهوا من المباني القديمة هذه اللي هي مبنية بالطريقة هذه إلى المباني الحديثة فوق، وكل واحد فيهم مازال عند البيت متاعه ويرجع له، عادي جدا. من القلعة خلينا نطلعوا للمدينة المجاورة اللي هنقضوا فيها يومنا. استعد انت اليوم في يفرن، احدى مدن الجبل المميزة، يفرن الملقبة بعروس الكهف. طبعا الريحة حكاية ولا؟ الخبز هذه ممكن مرة عليك، لكن متلخبطش بينها وبين خبزة التنور المعروفة الغليظة هذيك. خبزة الفتات اللي تو الحاجة تدير فيها تجي رقيقة لأنها ما يحطوش فيها في خميرة، ورقيقة لأن يستعملوها في الفتات بعدين يفتفتوها أو يكسروها ويسقوها ويحطوا عليها البصلة، بينما خبزة التنور الغليظة هذيك ياكلوا فيها مع الشاي. شفت الفرق هنا في العادات؟ طبعا احنا خالتي تبدل لنا فتات. الخبزه اللي شفتوها قبل شوي هذه الغرض الاساسي منها الفتات، هي فاجاتنا بحاجه واحده اخرى تو درتنا حاجه يقولوا لها المرفوسه، هي يديروا فيها في العيد اكثر شيء صح؟ في العيد الصغيره. اوكي، بس في حاجه نشوف فيها انا غير لحظه بس. هذه شنو هذه؟ عطر. عطره مع الشاي تحطوا فيها صح؟ يعطيك الصح. حتى الشاي مش شاي العادي، شاي مدلعت لنا. يعطيك الصحه والله. بالله كم لك عن المرفوسه؟ واجد والله تحبها لكن كيف عاد صح خاصة الصبح. طبعا المرفوسة هي عبارة عن نفس الخبزة اللي من بدري اللي هي خبزة الفتات، فتفتوا فيها أو يرفسوا فيها عشان هيك اسمها مرفوسة. تاخذها أنت يا باشا وتغمسها في الزيت، هذا في الزيت، ولكن أنا زيت زيتون باللغة الأمازيغية اسمه ودي. طبعا مع زيتون جبالي، جبال مشهور واجد بالزيتون هنا. السيارة كل ما نطلعوا يسيبها مفتوحة ما يسكرش باهي. طبعا هي هذه عندهم حاجة طبيعية هنا. أنا كل مرة كي نقول له باهي عندي الشنطة لا أنا أفطن الشنطة، هو يسيب في السيارة وفيها المفتاح متاعها. وريش نحط أنا أنت يعني مش حتلقى مدينة زي مدينة يفرن الأمان اللي عايش فيها، يعني الحمد لله يعني ديما السيارة مفتوحة. أحد ملوك الأمازيغ المشهورين زمان كان الملك شيشانق. الملك شيشانق قاد الليبيين إلى مصر وحكم عرش مصر في هذيك الفترة. في قصتين، في اللي يقول إنه كان الدخول بطريقة قوية ويعني كان احتلال، وفي اللي يقول إنه كانت العملية سلمية، بس مش هذه الفكرة. شيشانق لما حكم مصر وقت أيام الفراعنة أسس الأسرة 22،
والكلام هذا كان قبل 945 سنة قبل الميلاد. فليش نحكي لكم في قصة شيشانق؟ لأن مزارع الزيتون اللي تو قاعد نتمشى فينا أنا، الزيتون هذا اسمه الزيتون الفرعوني، والشجرة هذه يقال أن سبب التسمية الزيتون الفرعوني لأن الملك شيشانق هو اللي جابهن هنا لليبيا. الله عليك. اليوم غدنا فتات. الفتات تقدر تاكله يا اما بالكشيك يا اما باليد، لكن ماذا بيك باليد. بنعرفوكم بيه الفتات شنو هو؟ هي الخبزه اللي درناها من بدري في الفرن، تكسرها يا معلم وتحط عليها الطبيخه بالبصله وباللحم الوطني. كول يا باشا. بسم الله. طب هالاكله هي تلقاها في مناطق وجدات في ليبيا، مش بس في الجبل. اختلاف من منطقه لمنطقه في ليبيا، من مدينه لمدينه اختلاف بسيط. لكن اهل الجبل مشهورين بيه عريش، لان هنا بالنسبه لهم من الاكلات الاولى اللي ياكلوا فيها واللي يحبون وياكلوا فيها بشكل كبير. فاذا انت من سكان الجبل وجاك ضيف من منطقه واحده اخرى، احتمال كبير انك حتعزم على الفتات. معروفه. صح ولا لا؟ يبقى زين يفتات. يبقى زين يفتات. وانت شو تحبوا اكثر؟ فتات. فتات. وانت يا اشرف؟ نفس الجو. تو نحن كلمنا واحد من سكان مدينه يفرن عشان نشوفوا الزي التقليدي الليبي كيف يندار. انا نحكي لكم تو على الفراشيه وعلى الجرد، وريتا الحاجه هنا تدير فيهن بالطريقه التقليديه القديمه. هيار حان ارحيك ما ترحيني، سلم ذراعي يجبدك وتجيني. طبعا هذه فراشيه الطاهر. وريكم الزي الليبي. في الجبال هنا يلبسوا في الفراشيه، المراه تلبس فوق ملابسها الحاجه اللي تشوفوا فيها هنا اسمها الفراشيه، وفي منها شكلين، في الشكل هذا وفي البيضه تلتبس اكثر في المدن زي مثلا زي طرابلس وزي غيرها، ولكن انا في المدن في الجبل يلبسوا في الشكل هذا، وهي الفراشيه الامازيغيه. بالنسبه للراجل فوق الزي الليبي التقليدي، فوق الزبون واللبسه الليبيه يلبس في الجرد، وبالامازيغي عنده اكثر من اسم الجرد. الابيض هذا اسمه احولي، واللي ورينا لكم توا قبل شويه اللي هو قهوي هذا اسمه تلابه. الاحمر هذا اسمه تلابه. طبعا هذا كله مصنوع من الصوف بالطريقه التقليديه بالمزدر. يعطيكم الصحه وبارك الله فيك، وربي يطول لك في عمر الحاجه ان شاء الله. ان شاء الله. الله يحفظك. كنت حي يعني تتغدوا عندي. والله يسلمك. والله بجد. بارك الله فيك. لازم نمشي نحن. والله بارك الله فيك. شكرا. شكرا. الحوش بتطلعوا هيك من غير شيء. كسبنا شوفتكم نحن. يا مبارك حسيت حتى العمر زاد معاه. كم سنه انسجنت؟ حوالي ست سنوات. قصة سجن هو جت يعني في 82 قبلها بعامين كانوا زوز من الإخوة متاعي حتى هم في نفس يعني سجن. هو قضية هوية، قضية وطن، قضية بلاد يعني. ومن 82 قعدت حوالي إلى 88 يعني خلف الهوية وخلف الثقافة وخلف يعني مش عملية إجرامية مثلا، سجن بفكر وراي. وعلى سيرة السجن، مش الحاج سليمان بس اللي انسجن، حتى المغني سيفاو كان مسجون. كان محروم حتى باش يسجل أغانيه هنا في ليبيا. الناس تمشي للمغرب والجزائر باش تدير البوم غادي وتجي يعني حتى أنت تدخلها لليبيا هنا صعب انك تدخيله، يعني يعني يكون مدسوس، يعني يعتبر هذا بروحها نضال الناس باش تطلع ثقافتها وتطلع اغانيها الامازيغيه اللي كانت محرومه منها. لان الثقافه الامازيغيه مش ثقافه الامازيغ برواحهم، ثقافه للليبيين جميعا. الليبيين هذا هويتهم، هذه اصالتهم، هذه تراثهم، هذه الدول المجاوره المغرب كلهم تو ما فيش واحد يقول لك هذه ليا، هذه تعرف اللي حاجه ليك انت خاصه هو اسمك واسم عائلتك، ما يقدر يشاركك في حد. بمثال يعني واحد بيسمي اسم امازيغي نقولوا شيشانق، ولا بيسمي تكفاريناس، ولا بيسمي مسينيسا، ولا يعني هادو عندنا مناضلين يعني فقعدت الدولة ما تبي تسميهم، يمشي السجل المدني يقولوا لا نحي اسمك هذا اسم امازيغي. فهمت؟ احيانا في حاجات انت تكون مش متخيل صعوبتهن، بس لما تتخيل روحك في مكان الشخص هذا، طبعا انا عربي بس نتخيل في نفسي لو انا امازيغي ليش ما نقدرش نسمي ولدي اسم امازيغي؟ ليش لا؟ يعني هذه اللغة لغة اجدادي، وهذه
لغة أجدادي اللي هم ولدوا في ليبيا واللي هم أصلهم من هنا. كيف أنا ما نقدرش إني نسمي ابني أو بنتي باسم باللغة هذه؟ فهذه كانت المطالب والحقوق وتو يعني متاحة أعتقد، صح؟ تو الناس بدأت تسمي في الأسماء هذه. تسمي. مسجد تواتريوين. يعني احنا موجودين حاليا في جنب مسجد تواتريوين. طبعا عند الاسم هذا تواتريوين جاي من كلمة تي واتريوين يعني من الدعوات. طبعا موقع تواتريوين موقع مرتفع يعتبر أعلى قمة في منطقة يفرن، بل ممكن حتى في جبل نفوسها، ما عدا ممكن منطقة صفيت أعلى منها شوية. احنا المكان هذا اللي قاعدين فيه في العصر المسيحي هي طبعا كانت موجودة، وكان معبد كنسي، وكان نحن التعايش الديني موجود عندنا من زمان. كانت كنيسة قبل الإسلام، الصومعة متاعها مختلفة على بقية المساجد. كانت الناس لما تتجه طبعا لطلب الغيط تتجه لها المسجد هذا ويصلوا صلاة الاستسقاء ويطلبوا فيه الغيط من هالموقع هذا. هناخذوا بريك من يفرن لاني تو جاي لي راديو هنا ناطق باللغه الامازيغيه، وهذه يعني شرف لي ان اول تجربه لي ان يتم استضافتي في راديو ناطق باللغه الامازيغيه. أزول في اللون مرحبا. راديو أوال مدينة يفرن. بس ان شاء الله المقابله مفيش اسئله بالامازيغي لاني مش نفهم حاجه انا. مصطلحات بس. شنو قصه الراديو هنا؟ كم لكم وشنو نوع البرامج اللي تديروا فين؟ برامج ثقافية طبعا ما ندوناش في مواضيع السياسة بكل. الراديو هذا طبعا جاء من 2012 تأسيسه من قبل مجلس محلي يفرن. طبعا الراديو كان كله أمازيغي، لكن بحكم أن يسمعوا له غير ناطقين أكثر من ناطقين ركزنا في خارطة برامج خارطة متنوعة. بس يعطيكم الصح. سلمان أنست حمود الله ينصح. الزول أول ما خشيت مدينة يفرن كيف كان يعني توقعك الصورة؟ هل الصورة اللي رسمها في بالك يعني نفس الصورة ولا لقيت يعني فيها اختلاف شوية؟ أمازيغ ما جوش، الأمازيغ هم قاعدين في ليبيا، وحتى أن ليبيا في الزمن القديم وهذا يعرفوه المؤرخون براحهم يعرفوا الكلام هذا، أن اسم شمال أفريقيا كله من هضبة السلوم إلى المحيط الأطلس كله كان اسمه ليبيا. الأمازيغ في شمال أفريقيا منذ آلاف السنين، وحتى في من بعض المومياوات والحفريات موجودة، وفي حتى اللي قبل العمر التاريخي وقبل كتابة التاريخ. والدليل على ذلك الشواهد التاريخية والأمكنة والأسماء حتى موجودة. بعض الأماكن لها أسماء وكثير من الناس ما يعرفوش معناها، وعادة عملا بالقاعدة المعروفة أن الأسماء لا تعلل. وتفيناغ بمعنى حروفنا، ومكتوب بها كثير من الكتابات والرسومات، وموجودة في واحات الجنوب في الغرب الليبي وحتى في جهة الجنوب الشرق الليبي. لغة مكتملة الأركان مرت بها فترة ركود وفترة يعني إهمال حتى من ناسها. مش بغض النظر احنا ما نحطوش اللوم على الآخرين بقدر ما نحط اللوم على ناس البلاد، على ليبيا، على مناهجها التعليمية، على التفكير. يعني في ليبيا التنوع اللي عندنا نحن في الحضارات والعادات والتقاليد هذه ميزة، تمام؟ والليبيين بمختلف أعراقهم وبمختلف ثقافاتهم والإرث اللي عندهم، هذه حاجة عندنا احنا لا تقدر بثمن. الشيء هذا لازم نعتز به ولازم نفخر به، لازم نستغلوا الشيء اللي عندنا ونوروه يعني لنفسنا لباقي مكونات الشعب الليبي ونوروه للناس برا ليبيا. بعد ما طلعنا من الراديو الشباب قالوا لي إن في عرس جبالي قريب منا. قال لي تمشي؟ تي أنا اللي نمشي، مستحيل نريحوا فرصة كيف هذه.
الفكره في النص وجهه رجاله وجهه صبايا؟ شنو الفكره منها؟ الفكره منها النصيب، فهمت؟ البنات قبل ما يطلعوش يعني في الجبل، فالطريقه الوحيده اللي يقربوا بها من بعض ان مناسبه زي هذه يطلعوا مقابلين بعض، فيشوف الشاب البنت اللي تعجبه يبرح عليها، يقول مثلا محمد ولد سليني على فلانه بنت فلان، فتعرف البنت ان هذا معجب بها، فهمت؟ زي الاشاره. يمشي بعدها يتم فيها، يمشي لابوه ولا لامه، هي ايوه، يقول لها تميلي في بنت فلان شفتها في العرس الفلاني، فتتم العمليه بنجاح. اوكي. العرس الجبالي كان الختام المثالي للجولة هذه في يفرن.